السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نقوموا بالمراجعه ديال لو شابيتر 3 ديال لو رومون لا بواط ا ميرفي دو احمد الصفريوي. انا ديجا شرحت لكم هاد لو شابيتر كامل صفحه بصفحه، ودابا قررت ندير لكم دي كيسيون بخصوص هاد لو شابيتر. في حاله تحط لنا اكستري منو نهار الامتحان يقدر يكونوا شي سؤال من هاد لي كيسيون اللي غادي ندير في هاد لا فيديو. كاين نهار الامتحان الجهوي، داكشي علاش شبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر. ما تنساوش ديروا جيم، تابوناو في لاشين وفعلوا زر الجرس باش يوصلكم اي جديد. واللي بغى الشرح ديال لو شابيتر كامل راه غادي تلقاوه في لاشين. دخلوا كلشي، اي حاجه غتحتاجوها غتلقاوها عندي بخصوص لي 3 رومون. نبداو على بركه الله. Par quel mot le narrateur qualifie-t-il les heures passées au مسيد؟ سيدي محمد يعني كيفاش كيوصف لينا دوك السوايع اللي كيدوز في المسيد. واش لي سوفرونس المعاناه ولا لو بونور، يعني واش كيكون في المسيد هو فرحان ولا حزين. حنا عارفين انه ما كيحملش يمشي للمسيد، يعني لي سوفرونس هو الجواب الصحيح. كيسيون نيميرو 2. او زينب اتيلي تي روتروفي؟ في لقاو زينب واش في الا ميزون دي زافوغل، في الدار ديال دوك الناس اللي ما كيشوفوش، ولا الا ميزون دي ادريسيد، ولا في داك الدار ديال الادريسيين اللي كاينه في فاس. الجواب الصحيح هو هذا، لقاتها فاطمه بزيويه ولا لا زبيده في الدار ديال الادريسيد. كيسيون نيميرو 3. كومون سابيلي لا شوافه؟ سميت شوافه واش كنزه ولا فاطمه؟ شوافه مولات الدار اللي ساكنه في الريد شوسي سميتها كنزه، هذا هو الجواب الصحيح. Question numéro 4. Quelle était la raison profonde qui pousse سيدي محمد à pleurer؟ اشنا هو السبب الحقيقي اللي خلى سيدي محمد يبكي ملي كانت توضرات زينب والعيالات كانوا كيبكيو؟ واش il avait faim، واش حيت كان فيه جوع، ولا il avait du chagrin pour زينب، ولا حس بالحزن تجاه زينب بقات فيه زينب؟ هو ما كيحمل زينب، يعني الجواب صح هو هذا. السبب الحقيقي هو اللي قالوا لماما، قال ليها جو في مورير دو فان، راه غادي نموت بالجوع. هو ما كيبكيش حيت زينب توضرات. Question numéro 5. Qu'organisa Rahma pour remercier Dieu d'avoir retrouvé sa fille؟ اشنو نظمات رحمه باش تشكر الله حيت لقات زينب؟ ان غوبا بور سا فامي، دارت واحد العراضه للعائله ديالها. اون سيونس دو قناوه، دارت حصه ديال قناوه يعني كيف كدير الشوافه. ان غوبا بور لي مونديو، ولا دارت زعما واحد الوجبه لدوك الطلابه. حنا عارفين ان اللي بغيتي دير صدقه كديرها في دوك الناس اللي ديزا فيهم، يعني ان غوبا بور لي مونديو، هذا هو الجواب الصحيح. Question numéro 6. Quel objet de la boîte continue de fasciner le narrateur؟ لو ناراتور ديالنا في ديك العلبه ديال العجائب عنده بزاف ديال الحوايج. اشنا هي الحاجه اللي كتخلي اللي كتبهرو اللي كتعجبو بزاف؟ واش لو كابوشون دو فيغ، ديك الجاجه ديال التريه اللي عطاتو رحمه، ولا لي كلو ا تيت دوغي، ولا دوك المسامر اللي عندهم الراس ديالهم ملول؟ حنا عارفين ان لو كابوشون دو فيغ هي الحاجه اللي كتعجبو في لابواط ميرفي. كان قال لنا انها كتبقى كتمدد وكتوسع حتى كتولي قصر، والشيء الاخر هو اللي كيتحول وكيوليو عبيد وامراء وداكشي، يعني لو كابوشون دو فيغ. Question numéro 7. Que devaient faire les écoliers avant de quitter le مسيد chaque soir؟ اش كيديروا لي زيليف؟ لي زيكولي هما لي زيليف قبل ما يخرجوا من المسيد كل مساء. واش شونتي لا برومي سورة دو قران، يعني كيعرضوا وكيصدروا السوره الاولى ديال القران اللي هي سوره الفاتحه، ولا فيغ دي بريا، ولا كيصليو هما قبل ما يخرجوا كيقراو سوره الفاتحه، هذا هو الجواب الصحيح. Question numéro 8. Quelle surprise attendait le petit garçon à son retour du مسيد pour le déjeuner؟ اشنا هي الحاجه اللي لقى سيدي محمد من يرجع من المسيد باش يتغدى؟ واش سون بيغ افي اشتي اون لامب ا بترول، باش شرا اليوم ديك اللامبه باش يضويو ديك البوله باش كيضويو، ولا زينب افي ديسباري، ولا زينب توضرات، ولا سون بيغ افي اشتي اون طابل روند، ولا المعلم عبد السلام شرا طابله دايره. حنا عارفين ان الحاجه اللي يعني سوربريز مفاجاه، يعني راه باينه ماشي زينب توضرات، يعني لا سوربريز المفاجاه هي ان با يشرا بوله اللي كتضوي بالغاز وداكشي بحال اللي شرات فاطمه بزيويه الجاره ديالهم. Question numéro 9. Comment réagissait la mère du narrateur devant sa nouvelle acquisition؟ يعني كيفاش كانت ردة الفعل ديال لاله زبيده تجاه هادشي اللي شراو جديد؟ واش اليتي انديفيرونت، يعني ما كانتش مسوقه غير مباليه لهاد لا لامبا بترول، ولا اليتي فول دو جوا، ولا كانت غادي تحماق بالفرحه؟ وهذا هو الجواب الصحيح، فرحات حيت هي شرات هاد لا لامبا بترول حسن ليها من الشمع.
Question numéro 10. Comment les mendiants s'étaient-ils comportés en mangeant؟ كيفاش كانوا كيتعاملوا هادوك لي مونديون الطلابه ملي كانوا كياكلوا، يعني كيفاش الطريقه ديال الاكل ديالهم؟ واش افيك دينيتي، يعني كانوا كياكلوا بواحد الوقار والابتقار، يعني مؤدبين ماشي بالجهاله، ولا افيك فولغاريتي يعني مرونين، يعني باغيين يسرطوا؟ الجواب الصحيح هو هذا، يعني كياكلوا بشويه ماشي بهمجيه. دو كوا لاله زبيده ايسياتيل دو كونفانكر سون ماري، يعني باش حاولت تقنعو مني باش يجيب ليها داكشي اللي بغات. واش دو لا نيسيسيتي دافوار ان شانديلي اون كويفر، ان ضروري خاص يكون عندهم ديك شانديلي اون كويفر، هي قلت لكم ديك اللعيبه ديال النحاس اللي باقا حتى لدابا اللي كنحطوا فيها الشمع. ولا دو لا نيسيسيتي دافوار اون لامب ا بترول، ولا ضروري خاص يكون عندهم بوله ديال الغاز. هذا هو الجواب الصحيح. Question numéro 12. Quand le narrateur retourna-t-il à l'école après son long congé؟ يعني امتى سيدي محمد رجع لينا المسيد ملي كان كونجي؟ حنا عارفين ان المعلم عليه السلام قال لاله زبيده ما تصيفطيش سيدي محمد للمسيد راه كيبان ليا مريض، يعني بقى جالس يومين ونص ما مشاش للمسيد. يعني مني مشى للمسيد واش كان هذاك النهار اللي مشى فيه رجع فيه، واش لو فوندغودي ماتان نهار الجمعه في الصباح، ولا لو فوندغودي ابري ميدي، ولا لو جودي ابري ميدي، ولا الخميس مورا الغدا؟ حنا عارفين انهم ما كيقراوش الجمعه في الصباح، ما كيقراو حتى مورا الصلاه ديال الجمعه، يعني هذا هو الجواب الصحيح. يعني هنا غنديروا لو فوندغودي ابري ميدي. كيسيون نيميرو 13. Que firent les femmes après le départ des mondiaux؟ يعني العيالات اللي تعاونوا مع رحمه باش دارت ديك لو غوبا بوغ لي مونديون، كل وحده قلنا اش كدير، كلهم عاونوها، الشوافه كلشي عاونوها باش دارت هاد الصدقه. ملي دارت هاد الصدقه اشنو العيالات داروا من بعد؟ ال دونير ا مونجي اوز انفون، تفكروا ولادهم عطاوهم ياكلوا، طبيعه الحال لا. الفيغ لا فيت شي رحمه، مشاو يكملوا الحفله عند رحمه في الشومبر ديالها. الفيغ لو ميناج، جمعوا ديك الروينه وبداو كيشقاو. الجواب الصحيح انهم مشاو كملوا الحفله عند رحمه في البيت ديالها في البروميير ايطاج. كيسيون نيميرو 14. دون كيل سيركونستانس رحمه اتيل بيردو صافي؟ يعني شنو السبب والمناسبه اللي خلات رحمه انها تفقد البنت ديالها؟ زينب سيتي بيردو دون لا فول ارسيف، زينب توضرات في ديك الدرب ولا الزنقه ولا المهم وسط الجوقه والزحام اللي كاين في الرصيف. زينب سيتي بيردو سور لا روت دو موزولي سيدي علي بوغالب، توضرات في ديك الزاويه ديال سيدي علي بوغالب. زينب سيتي بيردو اون الون فيغ دي كوميسيون، ولا زينب مشات تسخر وتوضر؟ الصحيح هو هذا، رحمه كانت غادا عند اختها خديجه اللي ساكنه في القلقاليين ودازت من بزاف ديال الدروبه، وتوضرات ليها زينب في دوك الدروبه وبالخصوص في الدرب ديال الرسيف حيت كانت فيه الجوقه بزاف. Question numéro 15. De quelle façon les femmes exprimaient-elles leur chagrin en compassion avec رحمة؟ كيفاش العيالات عبروا على الحزن ديالهم والتعاطف ديالهم مع رحمة؟ اون بلورون، بكاو معاها باش يبينوا ليها راهما متعاطفين معاها، ولا اون غاردون لو سيلونس، ولا بقاو ساكتين؟ الجواب صحيح ان حنا شي واحد كان حزين بغيتي تقاسم معاه الحزن ديالو كتبكي، هو كيبكي وانت كتبكي معاه، كلشي كيفاش قلبه. السؤال رقم 16. كو فوزي لو فقيه لا ماجوريتي دو طون؟ الفقيه ديال المسيد اش كيدير في غالبيه الوقت؟ الغيسيتي دي سورات، كيبقى يعرض في الايات. il بري، كيصلي. il سومنولي، كيبقى عاطيها النعاس، وهذا هو الجواب الصحيح. كيبقى ناعس وكينوض شويه يحرك ديك العصا يخلعهم وكيغيب تاني كينعس. سؤال 17. كال مالوغ افي فرابي رحمه؟ شنو هو الحزن اللي قاس رحمه؟ صافي زينب سيتي كاسي لا جومب، زينب تهرسات ليها رجلها، ولا صافي زينب افي ديسباري، ولا زينب توضرات؟ هذا هو الجواب الصحيح. سؤال 18. كال اوبجي فاطمه بزيويه فونيتيل داكيغيغ؟ فاطمه بزيويه شرات واحد الحاجه، اشنا هي هاد الحاجه؟ اون كلاص، واش شرات مرايه؟ ان شاندوليي دو كويفر، ديك اللعيبه ديال النحاس اللي كيتحطوا عليها الشمع، ولا اون لومب ا بترول، ولا ديك البوله ديال الغاز؟ هذا هو الجواب صحيح. اول وحده شراتها هي فاطمه بزيويه، تعاندات معها لاله زبيده وتا هي شرات هاد اون لومب ا بترول. سؤال 19. كو كونستيتيا لا ديسباريسيون دو زينب بوغ لاله زبيده؟ يعني اشنو خلق هاد الغياب ديال زينب، توضرات زينب؟ يعني اش من مناسبه
كو كونستيتيا لا ديسباريسيون دو زينب بوغ لالا زبيده، شنو خلق ولا شنو هي الفرصه اللي خلق الغياب ديال زينب، ان زينب توضرات بالنسبه لالا زبيده. واش اون اوكازيون دو سو ريكونسيلي افيك رحمه، يعني انها تواسي رحمه، ولا اون اوكازيون دو فيزيتي لا شوافه ولا تزور الشوافه. الشوافه اصلا راه معاها في نفس الدار، يعني هذه فرصه ان رحمه ولالا زبيده يتصالحوا، حيت كانوا مضاربين على النوبه تاع تصبان وداك الشيء، هذه هي المناسبه فين غيتصالحوا. هذا هو الجواب الصحيح. السؤال 20 دو فوني لي مونديو انفيتي او غوبا، هاد الطلابه اللي جاو لهاد الصدقه اللي دارت رحمه منين جاو بالضبط؟ واش دو لا موسكي القرويين، واش جاو من الجامع ديال القرويين، ولا دو لا ميزون ديال الادريسيد، ولا من الدار ديال الادريسيين اللي لقاو فيها زينب، ولا دو لا ميزون دي زافوغل دو لا غير رياض شحا، ولا من الدار ديال دوك الناس اللي ما كيشوفوش اللي كاينه في البلاصه ديال رياض شحا. وهذا هو الجواب الصحيح. السؤال 21 كان سونتيمون ايبروفي لو ناراتور بور زينب، باش كيحس لو ناراتور ديالنا تجاه زينب، الا دوغي يعني كتعجبو وداك الشيء، il ne l'aimait pas ما كيحملهاش. وهذا هو الجواب الصحيح. سؤال 22 اكوا ركوغي سيدي محمد اون فوا سول اي تريست، فين كيمشي ولا لاش كيلجا سيدي محمد ملي كيحس براسو وحيد وحزين؟ وبغا دو سا مامون، كيمشي بين اليدين ديال ماما، اسا بوطا ميرفي العلبه ديال العجائب ديالو، اسا فوازين زينب الجاره ديالو زينب. بطبيعه الحال لا ما كيحملهاش، مو ما كتعطيش الحنان الكافي، يعني كيلقى الراحه ديالو والسعاده ديالو ملي كيحل لا بوطا ميرفي ديالو. نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الكيو سي ام هذا اللي خدمت، وانتظروا كل شابيتر غندير ليه بهذه الطريقه هذه، وكل شابيتر غندير معاه لي فيغور دو ستيل ان شاء الله. بالتوفيق للجميع، وما تنساوش تدعموا لاشين، والى اللقاء الى فيديو مقبل ان شاء الله.